السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم هاد الكيكه. كتجي البنات خطيرة، كتجي اسفنجيه ومع الكريمة هائلة هائلة. نتمنى من الله تعجبكم. غادي نحتاجو فيها البنات جوج بيضات، كاس صغير ديال سنيده، كاس صغير ديال الزيت. هنا عندي هاد الكيسان ديال العنبه دوك الصغار، غنزيدو معاهم كاس ديال الحليب، sachet واحد ديال vanille، وغادي نخلط المكونات مع بعضها مزيان. من بعد البنات غادي نزيد 6 ديال المعلقات ديال الدقيق. هنا عندي الدقيق مغربل، غادي ناخذ 6 ديال المعلقات يكونوا عامرين. غادي نخلط المكونات كلها حتى يتخلط لنا الدقيق. هنا بعد ما تخلطنا البنات الدقيق غنزيد جوج معلقات ديال الدقيق مع جوج معالق كبار ديال الكاكاو المر. غادي ناخذ جوج ساشيات ديال الخميره 8 غرام. وغادي نخلط البنات المكونات كلها، غادي نخلط مزيان مزيان. هنا كنخلطها بالطراب اليدوي. هنا البنات بان ليا الخليط شوية باقي خاصو هذا، زدتو معلقه ديال الدقيق. نتوما يمكن لكم بلاش ما تزيدوه على حسب الدقيق. صافي من بعد ما خلطتها درتها في المون ودرتها طيب على نار مهيله مده 45 دقيقة. هنا البنات غادي ناخذ نص لتر ديال الحليب، درت معاه جوج معالق كبار ديال الكاكاو، جوج معالق كبار ديال نيدو. هنا نيدو يكون اختياري، اللي بغى يديرو يديرو، اللي ما بغاش بلاش ما يديرو. غادي نزيد معاهم جوج معالق ديال الكريمة ال pâtisserie. هادي البنات crème pâtissière، غادي ندير معاهم جوج معالق كبار. انا البنات كندير كلشي قدامكم باش تعرفوا القياس. غادي نزيد جوج معالق ديال سنيده يكونوا عامرين. صافي البنات غادي نخلط المكونات كلها، غادي نخلطو كلها المكونات وغادي نديروهم فوق النار مع التحريك المستمر. غادي نبقاو نحركوها البنات حتى تبدا تعقد لينا الكريمة على هذا الشكل هادي كيف ما كتشوفوا، تعقد لنا على هذا الشكل. هنا بعد ما طابت ليا الكيكه ديالي خليتها حتى بردات، لان الكريمة غادي نخويها فوق منها وهي سخونة كيف ما كتشوفوا. هنا استعنت بمعلقه صافي، وغادي نخوي الخليط ديالي فوق من الكيكه على هذا الشكل هذا. هنا البنات صدقوني كتجي هاد الكريمة ديالنا كتجي هائلة في المذاق، كتجي خطيرة. هنا البنات بعد ما بردات ليا الكريمة ديالي خديت هنا نسكويه البنات اللي كنديروه مع الحليب للوليدات الصغار، ودرتو على الطريقة هذه فوق من الكيكه، جات عاطيه المنظر ديالها خطير خطير. نتمنى من الله تجربوها. هنا البنات بعد ما غتنشف لينا ينشفنا هاد النسكوي غيشربوا لنا ديك الكريمة، غتجي على هاد الطريقة هادي كتبان زوينة في المنظر. وشكلتها على شكلتها بكيوي، سمحوا لي البنات، قطعت كيويه ودرتها على الطريقة هادي. انا نوريكم البنات كيفاش جات من الوسط. جات البنات اسفنجيه، يمكن لكم حتى ديروها وغادي نجربوا. جات خطيرة البنات، وحتى هذيك الكريمة جات هائلة. هانتوما البنات كيف ما قلت لكم، نتمنى من الله تعجبكم. وبنات ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تضغطوا على زر الجرس. وشكرا البنات على المشاهدة ديالكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.